إذن بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء سأبتدئ به هو أنني أعتذر عن الغياب المطول. يعني صافي 2 موا ما درتش فيديو جديد وما درتش كور جديد نظرا للظروف المادية والمعنوية. ظروف مادية ومعنوية بطبيعة الحال يصعب على الطالب في هذه الظروف يعني العودة إلى الروتين اليومي والحياة اليومية الدراسية. بصح الله غالب لازم العودة لازم العودة كما نقولوا يعني التخطيط لانطلاقة جديدة. هذه الجائحة تاع الكورونا فيروس هذا اجتاح العالم. تما لا مفر الانسان يقدر يواجه هذا المشكل الكبير هذا والمشاكل تاعها كاع. كما يقول لك على الانسان ان لا يتمنى ظروفا اسهل بل يكن هو الاقوى. كن انت الاقوى كي تواجه ظروفك ولا تتمنى ظروفا اسهل. اذا على كل حال نعود ونبدا. شفنا في الفيديوهات السابقين يعني l'isotherme de bulle et l'isotherme de rosé. اوكي وعرفنا كيف نرسموهم وعرفنا بلي زيكواسيون. اليوم ان شاء الله نشوفوا ليزوبار معناتها لا بريسيون كونستانت لا تمبيراتور تتغير. اوكي دونك قدامنا هذا لو دياغرام في ليزوتيرم دو بول اي دو روزي. قبل هذا لو دياغرام كيفاش رسمناه كيفاش تحصلنا عليه بلي دوني امبيريك يعني بلي زيكسبيريونس درنا تجربه جبنا لي تمبيراتور ودينا لي فراكسيون اكس اي y تاع لي دو كومبوزون تاع لو ميلونج. ايا بدينا ندو لا تمبيراتور اشاك فوا ندو لا تمبيراتور ندو لو اكس ندو لا تمبيراتور ندو لو اكس ندو لا تمبيراتور ندو لو اكس. جانا هاد المنحنى سي ليزوتيرم عفوا ليزوبار. اذا هو صار له هي عكس منحنى عكس لو دياغرام ايزوتيرم. لو دياغرام ايزوتيرم كيما رانا عاقلين هنا يجي اون دروات هكا يسموه ليزوتيرم دو بول وهنا يجي ليزوتيرم دو روزي. مي في ليزوبار العكس. عندنا هذا اللي الفوق هذا سي ليزوبار دو روزي وهذا سي ليزوبار دو بول. اوكي على سبيل المثال غادي ندو نقطة من النقاط. غادي ندو نقطة هنا ان بوين ام سي دو لا تمبيراتور تي ان بوين ام سي هنايا. هنا عندنا ليطا دو لا ماتير في هاد النقطة كلشي فابور. سي عكس ليزوتيرم. اذا علاش كل ما تزيد لا تمبيراتور كل ما الميلونج راه يتبخر سي فابور. دونك اون بوين هنايا سي تمبيراتور ماكسيمال دونك ليطا دو لا ماتير بيان سور تكون فابور. alors T1 c'est la température 1 vapeur surchauffée à 7 points. دروك غادي نقصوا لا température on diminue la température نقصوا لا température نوصلوا لهاد النقطة هذه النقطة T2 c'est la vapeur saturée ou bien vapeur à son point de rosée. هذا le point c'est le point de rosée. معروف على le point de rosée c'est un goutte. إذا كانت الأولى فابور كلشي فابور. هودنا لا تمبيراتور في الدياغرام السابق كنا نهودو لا بريسيون مي دروك نهودو لا تمبيراتور. كي نهودو لا تمبيراتور ظهور أول قطرة هذا apparition de première goutte c'est point de rosée. هذا point de rosée. زيدو نديرو نزيدو نهودو الإسقاط نزيدو نهودو لا تمبيراتور T3 إذا T3 شنقولو عليها T3 بيان سور رانا في لا زون بيفازيك ان équilibre liquide vapeur
نزيدو نهودو لا طومبيراتور، نهودو لا طومبيراتور حتى يعني تي 5. عفوا هنا تي 5 معليش تي 5 ولا نسموها تي 4. تي 4 نبدلو النيميروطاسيون باسكو انا غلطت معليش. اذا تي 4 رانا جايبينها من تي 3 ورانا مهودين لا طومبيراتور جوسكا تي 4. اذا تي 4 liquide saturé à son point de bulle. معناتها رانا هذا سي لو دياغرام دو بول، طحنا في هذا لو بوين، دونك سي لو بوين دو بول liquide saturé. اذا هنا هذا لو تي 3 liquide vapeur، لو تي 4 هذه le T4 معناتها le T4 liquide à son point de bulle، معناتها c'est la dernière, c'est la disparition de la dernière bulle de vapeur. Parce que maintenant on est رانا نديرو في la condensation تكتيف. إذا هذه هي آخر فقاعة ستختفي le T4. إذا le T5 هذا نزيدو نهودو لا طومبيراتور صاي كلشي يولي ليكيد سو ريفروادي. إذا يولي عندي كلشي ليكيد. اوكي دونك والعكس كي نبغو نقولو بالعكس ثاني، هنايا ليكيد سو ريفروادي نزيدو نطلعو لا طومبيراتور تظهر اول بول، دونك تبدا ليبوليسيون دو ميلونج. سي لا بروميير بول كي ساباري. نزيدو نطلعو لا طومبيراتور نطيحو في ليكيليبر ليكيد فابور، نزيدو نطلعو لا طومبيراتور نطيحو في لو بوين دو روزي، سي لا ديرنيير غوت، سي لا ديسباريسيون دو لا ديرنيير غوت. نزيدو نطلعو لا طومبيراتور عليها ويولي كلشي فابور. اذا فوالا كومون لير لو دياغرام ايزوبار. هذا هو لو دياغرام ايزوبار. باغي نعرف لا كومبوزيسيون دو 7 بوين باغ اكزومبل دو 7 بوين. اسقاط على كي نديرو كيما شفنا سابقا، كي نديرو الاسقاط على كورب دو روزي سي نقرو y، نديرو الاسقاط على كورب دو بول نقرو لو x. اوكي فوالا. اذا هذا هو فيديو اليوم خفيف، يعني تقريبا كيما الفيديو السابق، نفس المبدأ نفس الميم برينسيپ، سواء غير لا طومبيراتور هي اللي تبدل. اذا شكرا وبارك الله فيك.